شو شيء؟ تزعل مني لو قلت لك ان انا مش مستريحه لك؟ انا حصل مني حاجه يا ست الكل. انت عارف اللي جوا منك اكتر مني. انا جوايا ليكي خير كتير. عارف الصياد لما يغازل السمكه ويقول لها تعالي كلي الطعم اللي في السناره بتاعتي يا سمكه يا حلوه، لا هقليكي ولا هشويكي ولا هعملك صينيه؟ انت نسيت يا شوشه؟ لا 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 انا فاكر. انا اترزلت عليكي وحاولت معاكي، لكن انت صدتيني ورجعت بظهري. لكن من ساعتها حصل مني حاجه. انا ماليش دعوه باللي فات، انا ليا دعوه باللي جاي. انت عايز مني ايه بالظبط؟ انت عارف انا عايز مني، عايزك رقاصه درجه اولى ممتاز. وبعد الدرجه الاولى ممتاز بدون مزايده وبدون اي رقابه، مصر اللي انت شايفاها وعايشه فيها دي وانت مالكيش فيها اي لازمه هتبقى تحت رجليك. ازاي يا شوش؟ اسمعي كلامي يا فرحه. مين فرحه دي؟ انت. احنا مش اتفقنا على الاسم الجديد؟ وبعدين سيبي نفسك كده واسمعي الكلام. طز فيك وفي كلامك، انت وكيل فنانين يعني، لا مؤاخذه يعني، في قرون تحت الطاقيه بتاعتك دي. انت عبيطه يا بت ولا ايه؟ ليه بقى ان شاء الله؟ يا مبسوطه. الفنانه اللي عايز توصل للقمه لازم تبقى عامله زي التفاحه اللي متعلقه على اخر فرع ومحدش قادر يوصل لها حتى بسلامه. لكن التفاحه اللي اي ايد توصل لها واللي مرميه على الارض تفضل لحالها لغايه ما تعفن. الكلام ده بجد ولا كمين؟ حكمي بقى عقلك. طب ودرجه اولى دي بيوصلوا لها ازاي؟ بالطيارات والقطارات والمراكب، وبيدفعوا لها فلوس في التذاكر. لكن في الفن سلمه سلمه. واول سلمه دي عباره عن ايه؟ كاميرات وسط البلد. ايه؟ كاميرات وسط البلد. انا قلت لك هقعدك على نصبه في مولد، دي محلات محترمه وكل زبون على قد فلوسه. اكل حلو، شرب حلو، بروجرام حلو. طب والزباين؟ الزباين بقى من تحت لفوق، كل زبون على قد فلوسه على دماغنا، تجار، صنايعيه، حراميه، من كل لون وافنديه. جو شعبي جميل. طب والست نعناعة؟ انت لازم تبعدي شويه عن الست نعناعة، قصدي يعني عن السكن. وموضوع بقى سكنة الميزات ده بقى خلاص. بس انا دبرت اموري وشفت لك شقه في وسط البلد تليق بالفنانه الصاعده فرحه. يلزمني شويه وقت افكر، سيبني لوحدي اخد ودي مع نفسي شويه. طب انت مش هتعزميني على حاجه؟ قومي يا شوشه بطلنا طاعه. ماشي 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 ماشي.